فضيحة تورطت فيها المخابرات المغربية. الاخوة والاخوات، من قام بالتشهير بهشام عبود هو المخزن، ماشي انا، هو المخزن الذي سرب فيديوهات، وهي كذلك العاهره المغربية التي سربت فيديوهات من فوق السرير مع هشام عبود وهو يتحدث عن امور شخصية. La Audi Q3. La Audi، تحبي la Audi؟ La Audi عجباني. شحال دير هذه؟ هذه اللي قال لي 25 مليون 200. شحال يدير هذه؟ شحال يدير هذه؟ هذه 2000، 2017 يمكن. شحال يطيح par mois ال crédit تاعها؟ même pas. Crédit ça dépend، نشوفوا على حسب شحال غيعطيوني. Crédit quelque soit. Mais خاصنا ضروري نعطي la moitié ولا شي حاجة يصاوب في الاول. خاصنا نعطيهم la moitié. ضروري. اذا عندي دراهم نخليهم، t'imagines؟ اه، على سميتو اللي قلتي لي. ايه، moi j'ai d'argent pour ça، j'ai plus de 500 000 euros chez moi. Plus de 500 000 euros chez moi. عرفتي بان عندك 500 الف يورو وعندك فيلا، شوفوا الفيلا ديالو. هذا c'est le petit jardin اللي جا مور la vitre تاع البحر هذايا، tu vois. هذه c'est la douche كيف كي جاي من البحر، هذا الباب دوش كيف كي جاي من البحر.